هذاك اللي يتنمر عليك دير في بالك باللي هو ضعيف شخصية وعنده نفسية ضعيفة اللي تخليه يتنمر على الآخرين. حاجة تانية واحدة أخرى هو الضعف تاعك اللي يلقاه عندك استغله وديرها فرصة ليه باش يتنمر عليك ويقول لك أشياء ماشي مليحة ويستفزك. السلام عليكم ومرحبا بكم. كما شفتوا في العنوان، كما شفتوا في الصورة المصغرة، الفيديو تاعنا تاع اليوم خوتي راح يكون على التنمر. كما تعرفوا التنمر ظاهرة اجتماعية اللي منتشرة بكثرة في الأعوام الأخيرة في المجتمع تاعنا، واللي نلاحظوها بزاف بعدة أشكال. خوتي درت الفيديو تاع اليوم وصورته باش نحكي فيه على التنمر، نقولوا شهوة التنمر ونعرفوه ونعطوا أنواعه، وكذلك نعطوا كيفاش تتعامل مع المتنمرين ولا على الناس اللي تتنمر عليك. خوتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد واي فيديو ننشره في اليوتيوب. وتاني خوتي ديروا لنا اعجاب للفيديو باش يشوفوه ناس كثيرة، وما تنسوش تخلونا تعليق ولا عندكم اي فكرة ولا موضوع حابين نحكي عليهم في الفيديوهات. ما عليكم الا تكتبوهم في التعليق باش انا نديهم بعين الاعتبار وندير عليهم فيديوهات. خوتي الفيديو تاع اليوم غادي نتكلم لكم فيه على 3 اشياء اساسيه ولا نقاط اساسيه، واللي هو غادي الحاجه الاولى غادي نعرفوا واش هو التنمر، الحاجه الثانيه غادي نشوفوا انواع التنمر، والحاجه الثالثه غادي نشوفوا كيفاش تتعامل مع المتنمرين. ما نطولش عليكم خوتي، ندخلوا واللي هو نعرفوا هو التنمر. التنمر هو شكل من اشكال الاساءه والايذاء الموجهة من طرف فرد أو مجموعة، ويعتبر التنمر إساءة لفظية ولا جسدية، يمكن أحيانا تكون التحرش الفعلي أو الاعتداء البدني. كما تعرفون المتنمرين دائما يختاروا واحد كبر منهم في السن ولا واحد صغير منهم في الحجم ويكون ضعيف ويستغلوه ولا يديروه فريسة تاعهم هكا باش يستفزوه ويديروا أشياء ماشي مليحه اللي تضر الاخر ولا اللي تضر المتنمر عليه. بطبيعه الحال هذاك المتنمر يشوف روحه باللي هو عنده قوه كبيره ويظن نفسه باللي هو افضل من الاخر او افضل من المتنمر عليه، اللي بعض الاحيان يجرحه، يعطيه كلمات لفظيه ولا اساءه لفظيه اللي تضر هذا الانسان المتنمر عليه، وتصل الى بعض الاحيان للسب والشتم والنزاعات الحاده سلبيه وماشي مليحه الانسان بحد ذاته. تعرفوا هذاك المتنمر يستغل ضعف الانسان اللي يكون يواجه فيه ولا اللي يكون يتنمر عليه ويديره فريسه ليه باش يلبي اشياء تاوعه ويستفزه ويدير له بزاف اشياء ماشي مليحه اللي سلبيه ونكره هذه، وبعض الاحيان تخلي هذاك المتنمر عليه يوصل حتى الانتحار بسبب هذاك المتنمر اللي يدير له اشياء يخليه لا يفقد امل تاعه من هذه الحياه. كان هذا هو تعريف التنمر. دروك ندخلوا في الشيء الثاني ولا في المرحله الثانيه واللي هي نهضروا فيها على انواع التنمر. كاين 5 انواع من التنمر، واللي هما التنمر المدرسي، التنمر في اماكن العمل، التنمر الاجتماعي، التنمر السياسي، والتنمر على الانترنت. التنمر المدرسي نلقوه بزاف عند التلاميذ فيما بينهم. مثال اذا كنت عند معلمه ولا كان عندكم درس وهذيك المعلمه عطاتكم تمرين وطلبت منكم انكم كاع تطلعوا للسبوره باش تصحوا هذاك التمرين وتلقوه على بعضياتكم بعد. انت اذا درت غلطه ولا خطأت في اي معادله ولا خطأت في التمرين هذاك غادي تلقى الناس تضحك عليك وتستفزك. هذا اللي يخلي فيك انك تخاف وتتردد، ودائما قدام ما تطلع تشرح اي حاجه ولا تصحح اي حاجه دائما تخاف منها، تقول اسكو راني نيشان ولا مانيش نيشان. وهذا راجع لسبب هذوك التلاميذ اللي ضحكوا عليك تنمروا عليك واستفزوك. ونوع ثاني من التنمر في المدرسه واللي هي ان التلميذ يكون الوزن تاعه زائد ولا يكون بالعاميه سمين، ما يقدش يدير بعض الخطات الرياضيه اللي يديروهم التلاميذ. فالاصدقاء تاعه ولا الرفقاء تاعه اللي في المدرسه يستفزوه ويبقوا ياذوه بالوزن تاعه، يقول له بلي انت وزنك كبير وما تقدش تركض وما تقدش دير هذو النشاطات اللي نديروهم حنايا. بطبيعه الحال هذاك المتنمر عليه ولا هذاك الانسان اللي وزنه كبير ولا عنده زياده في الوزن ينضر ويولي خاف باش يلعب معهم مره اخرى، ولا اذا
اذا طلبوا منه يدير معهم اي نشاط رياضي يقول دائما متردد، يقول كون نلعب معاهم يستفزوني يضحكوا عليا، لهذا دائما يخاف ما يردش على الطلب تاعهم، ودائما تلقاه منطوي على روحه بسبب هذا الشيء اللي استفزوه ولا اللي تنمروا عليه به. النوع الثاني اللي نقول التنمر، واللي هو التنمر في اماكن العمل، واللي معظم الاحيان يكون تنمر عامل على عامل اخر. تلقى عامل لابس غايه هندامه جميل، وتلقى عامل اخر بسيط على حسابه، تلقى هذاك الهندام ولا اللباس اللي يخدم به كل يوم يلبسه ما عندهاش مسكين لا غالب عليه. تلقى هذاك اللي يتنمر عليه تلقاه دائما يلبس ودائما يبدل، لهذا يستفزه الزميله في العمل، يقول له بلي انت كاع ما تبدلش، انت هندامك دائما غير هذا، يستفزه دائما، لهذا يخلي فيه تردد ويخلي فيه انطواء اللي يخليه دائما كل ما يجي للخدمه تاعه يدير ألف حساب، يقول هذاك الانسان غادي يتنمر عليا، هذاك الانسان غادي يهضر فيا، هذاك اللي هذا سلوك ماشي مليح. والنوع الثالث من التنمر اللي نقول التنمر الاجتماعي اللي نلقوه بين افراد المجتمع، ودائما يكون التنمر على الشكل ولا التنمر على اي شيء ديره. اي مثال اذا تكون في حي شعبي ولا تكون مع مجموعه من الافراد دائما يشوفوك بنظره سلبيه ولا يشوفوك بنظره ماشي مليحه اللي تستفزك وتاذيك وتكون هذه اساءه ليك. مثال اذا المظاهر، يقول لك المظاهر خداعه، يحكم عليك على المظهر تاعك ويستفزك ودائما يبقى يهضر فيك قدام الناس وامام الناس ويقول لهم بلي شوفوا هذاك الانسان كي راه لابس، هذاك الانسان ما راهش لابس غايه، انسان ماشي مليح. هذا اللي سلبي اللي يخلينا دائما ما نتقدموش، ويخلي هذاك الانسان يتنمروا عليه دائما منطوي على نفسه ودائما يدير ألف حساب قدام ما يخرج بين افراد المجتمع، ويولي يخاف باش يخرج بين افراد المجتمع، ويولي دائما متردد على انه يخرج ولا يتكلم مع هذوك الناس. وكان هذا بعض الانواع التنمر اللي ذكرتهم لكم. ندروك ندخلوا في الشيء الثالث واللي هو كيفاش تتعامل مع المتنمرين ولا كيفاش تواجه هذوك اللي يتنمروا عليك. الشيء الاول اللي ديره هو انك تتجنب هذاك المتنمر قدر الامكان، يعني هذاك اللي يتنمر عليك ما تقعدش تصليه وما تبين لهش وجهك، وكل ما تشوفه تجنبه وبدل البلاصه اللي يكون فيها، ما تتواجدش معاه في نفس المكان، خلي لهش الفرصه باش يسيء ليك ولا ياذيك ولا يتنمر عليك، وتجنبه دائما. وانت دائما كل ما تصادفه دير الخطوه الاولى وبعد منه باش ما يقعدش يتنمر عليك وما يستغلش الفرصه ويقعد يبقى يستفز فيك، يأذيك بألفاظ عنصرية اللي تخليك انت تشمئز منه. كل ما تتصادف معاه دائما اجتنبه وبعد عليه قدر الامكان. والشيء الثاني هو انك ما تظهرش ردة فعل على المتنمر، اي بمعنى اذا هذاك المتنمر تصادفت معاه وبدا يستفز فيك وبدا يأذي فيك، انت ما تردش عليه تمتم، ما تردش عليه بالمثل، لا خليه يهضر، خليه يستفزك، خليه علاه غادي كي يستفزك هو يكره ويعيا علاه انت ما ظهرتلهش ولا ما وريتلهش ردة فعل تاعك. وحاجه ثانيه كون ترد عليه في نفس الوقت اللي هو يتنمر عليك، غادي تبين له نقطه الضعف تاعك، وهذيك نقطه الضعف تاعك غادي يستغلها هو في اغراض شخصيه اللي من بعد تاذيك وتزيد تدمرك وتحطمك. انت دائما دي الحيطه والحذر منه وما تبين لهش رده الفعل تاعك هكا باش ما يستغلهاش وما يديركش فريسه تاعه، ودائما لما يتنمر عليك يستغل هذيك نقطه الضعف تاعك اللي بينتها له نتايا بردة الفعل اللي رديتها عليه. الحاجه الثالثه اللي تتعامل بها مع المتنمر هو انك تواجهه اذا فات الحدود تاعه، اذا بدا يتنمر عليك ووصل هذا التنمر لحد جرحك ولا شتمك ولا سبك ولا وصل لشخصيتك نتايا، في هذه الحاله واجهه ورد عليه، بين له باللي انت انسان ماشي ضعيف، انت انسان قوي، وهذيك المتنمر ما تخليش يحطمك، لا انت لزمه الحد تاعه وبين له باللي حتى حاجه ماهاش مخوفاتك، انت خليته وما ما رديتش عليه احتراما له، احتراما لشخصيته، فانه قيمته بصح هو ما قيمكش، بصح كي يوصل للحد
اللي جرحك ويسبك فيه، انت دير له قدر ودير له نقطه ما تخليش يزيد فوقها. اي بمعنى روح احضر معاه وروح واجهه وبين له بلي نتايا خير منه، وبلي نتايا عندك شخصيه قويه وعندك نفسيه قويه اللي بيها تقدر ترد عليه وهو ما يقدش ياثر فيك وتلزمه حده. الشيء الرابع واللي هو انك تطلب المساعده من الاخرين. اذا كنت في المدرسه وكنت طفل صغير، اطلب المساعده من المعلم تاعك او احكي له على هذاك المتنمر، خليه باش المعلم يواجهه ولا باش يحذره، باش ما يقعدش يتنمر عليك دائما. خاطش غادي كتطلب المساعده غادي هذاك المتنمر غادي يخاف، غادي يولي دائما داير الحيطه والحذر تاعه منك، ويخاف اذا تنمر عليك انت غادي تشكيه، وهذاك اللي تشكي له عليه غادي يعطيه تحذير ولا يعاقبه ويكون عقابه شديد ويكون عقاب. تم عليك الا تطلب المساعده من المعلم تاعك ولا من واحد من افراد العائله تاعك باش يلزمه حده. تطلب المساعده اذا انت ما قدرتش ليه ولا اذا استفزك وما قديتش ليه ووصل لحد انك كرهته ولا وصلك لحد انك باغي تنتحر وما تقدرش تشوف فيه. هنا في هذا الوضع يمكنك انك تطلب المساعده الاقرب الناس ليك ولا من المعلم ولا من الاب ولا الام باش يلزم هذاك المتنمر حده، حتى ما يخليكش انسان منطوي وما تقدرش تتمشى ولا ما تقدرش تتكلم. الحاجة الخامسة والأخيرة واللي كيفاش تتعامل مع المتنمر هي أنك تمضي وقت كبير مع الأصدقاء تاعك، ما تخليلهش الفرصة على أنه يتنمر عليك. أنت شادير، أنت دايما قعد مع أصحابك مع مجموعة من الأصدقاء تاعك، قعد تحكي معاهم، قعد تتشاور معاهم، قعد دايما في مجموعة. قاش غادي تكون وحدك غادي هذا المتنمر غادي يستغل الوضع تاعك ويجيه سهل على أنه يستفزك ويأذيك ولا يجرحك بألفاظ ولا كلام يخليك تنظر ولا يأذيك جسديا. انت دائما ما تعطيش الفرصه ولا ما تخليش يديرك فريسه ليه اللي هو يكون في وضع مليح وانت تكون في وضع معقد ولا تكون متوتر منه وما تعرفش كيفاش تتعامل معاه. ما عليك انت الا دائما تكون مع اصحابك ولا تمضي الوقت الكبير تاعك مع الاصدقاء تاعك وما تفارقهمش، ولا اذا فارقتهم تكون تفارقهم ديريكت الى المنزل، هكا باش ما تخليلاش الفرصه وما تخليلاش الثغره انه يستغلك، يستغل ديك والضعف تاعك ثاني الاشياء يأذيك شخصيا ويبقى يستفزك حتى انت توصل الوقت انك تكره وما تبقاش تخرج برا ولا ما تبقاش تتلاقى مع اصحابك واللي تبقى منطوي على روحك. وكما تعرفوا المتنمر عنده شخصية ضعيفة وعنده نفسية ضعيفة اللي تخليه يستفز ولا يأذي الناس الآخرين، وانت إذا رديت عليه وواجهته في نفس اللحظة غادي يستغل هذاك الضعف تاعه ولا غادي انت تبين له الضعف تاعك وغادي يستغل الضعف تاعك لأغراضه الشخصية ويأذيك. في هذا انت دائما ما تبينلاش الضعف تاعك وما تخليش يتمادى في التنمر عليك. اذا ديباسا ولا اذا تجاوز الحدود انت واجهه وبين له بلي ما تخافش منه. وهنا خوتي وصلنا لنهايه الفيديو تاعنا تاع اليوم اللي ذكرت لكم فيه تعريف تاع التنمر ولا ما هو تعريف التنمر، وذكرت لكم ثاني انواع التنمر، ذكرت لكم 3 وقلت لكم كيفاش يتميزوا، وثاني قلت لكم انواع التنمر. والفيديو تاعنا تاني كملناه كيفاش تتعامل مع المتنمر. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم وان شاء الله تكونوا استفاديتوا منه. واي واحد يتنمروا عليه ما عليه الا يدي النقاط الاساسيه اللي ذكرتهم سابقا. ثاني يدي النقاط الاساسيه اللي ذكرتهم كيفاش تتعامل مع المتنمر ولا كيفاش تواجه المتنمر. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وثاني تخلونا اعجاب الفيديو وتتركونا تعليق ولا اي فكره ولا موضوع باغي تشاركوها معايا باش نحكيها لكم في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. خوتي نخليكم على خير وتبقوا على خير والسلام.